كتقول اهلي وداد، وداد اهلي. الكاف كنا فرحانين، عندنا بركان. بركان اي عام كتلعب الكاف كتقول بركان غديها، بركان بعد الرجاء، بركان الرجاء، الرجاء بركان، بركان الرجاء. بقاو شادين ديك ال coupe ديالنا ديال المغرب. ها حنا دابا خاصنا اندية اللي تكون في هذا ال niveau. الوداد خاص تجي معاها الجيش، تجي معاها الرجاء، تجي معاها بركان، باش نقدروا حتى حنا نديو. الا ما ديناش الكوبات دابا فوقاش غنديو؟ المصريين داهم في يامات الغفله، يامات l'arbitre كان كيجلس معاهم، والعهده على من ادعى. هما اللي قالوا، فاروق جعفر هو اللي قال وحسام البدري هو اللي قال. كان كيجي l'arbitre كيجلس معانا كيقول لنا شنو بغيتو هذا الماتش هذا، بيلانتي وحمراء، حمراء وبيت، كي le choix زعما تعزلوا وداو الكوبات، داو مع راسهم كوبات، بقاو يديو في الكوبات تسخفوا المنتخب ديالهم. حيت علاش؟ كانوا فايقين، كانوا حريفيه قبل منا. جاو التوانسة حتى هما كان عندهم هذاك راه تشد دابا في الحبس، سميتو هذاك اللي ما كانش كيقول ان شاء الله، تا هو داك ديال الترجي، كان تا هو كيحكم وكيجبد فلوس وكيدير وخدامها هو، يلاه دخلوه تا هو تشد في الحبس. mais حنا الحمد لله jusqu'à maintenant حنا هادشي اللي كناخذوه كنربحوه على دراعنا بعرق جبيننا. علاش؟ الحمد لله والشكر لله، عندنا جا الله كيبغي هاد البلاد، جاب لينا واحد السيد سميتو فوزي القجع. السيد ال niveau طالع، السيد عنده النظرة مدى القصير، المتوسط والبعيد. ها حنايا متوسط، ها الاندية المغربية شوف فين ولات، ها المنتخبات الوطنية فين ولات. حنا ولينا باغيين نلعبوا على coupe، اش غنلعبوا على coupe؟ المغرب مقلق حيت خسر demi-finale مع بطل العالم فرنسا، مقلقين، ما عجبناش الحال. كنقول لك l'arbitre و l'arbitre سلخنا. الحمد لله الله كيبغي المغرب، عطانا واحد مسير اللي يقدر انه يوقف في ال top niveau، حامل الافارقة وحامل الكاف وحامى حياته وحامى المصريين وحامى ابو ريده. ابو ريده، ابو ريده كيحكم في l'Afrique ولا ما يدوش مع القجع. الا ما دخلوش القجع ما يدخلش. ابو ريده بالتاريخ ديالو، هذاك ديال الجاره، جاره 47-2، 47-2، عطاه قتله، قتله، عطاه قتله. دخل مع الانتخابات قتله، عطاه قتله. دوز ثلاثة ولا اربعه، تا هو بقى لي تا هو والو يدير شي نجمه ديال، هو غيدير نجمه ديال الجاره، الرؤساء الجاره. دابا شحال عنده؟ اربعة النجمات، اربعه، كل واحد بالنجمه هذوك. حيد سميتو هذاك الاولاني. راو راو. راو، ما راو راو ما والو، راو راو مسكين. جا مورا راو راو جا زطشي، مورا زطشي جا عمارة خونا عماره، مورا عمارة كاين هاد فريكس هذا تا هو غيصيفطوه، ومن بعد منه غيجيو شي جوج ولا ثلاثة وغيصيفطهم. الحمد لله خصنا نستافدوا، خصنا نستافدوا من القوة الان، لان بناء على الخدمه. خصنا نخدموا. خصنا نخدموا. خصنا نخدموا، نزيدوا نخدموا. oui. الوداد الى حققت الالقاب بفضل يعني المسيرين ديالها وفضل يعني اللعابه اللي عندها، اللعابه اللي في المستوى. d'ailleurs ملي كتشوف ملي كيمشيو للمنتخب، لا عطية الله تبارك الله، لا جبران، يعني لاعبين اللي كتقول بان عندهم niveau انهم يحملوا القميص ديال المنتخب الوطني. خاص فريق الرجاء الرياضي حتى هو يرجع ال niveau ديالو، لانه Champions League ثلاثة ديال المرات، وفي عز الازمة كيف ما كنقول دائما، خدا كاس افريقيا جوج المرات، سوبر، البطولة العربية في النظام الجديد ديالها اول فريق غيديها، وهنا في المغرب، ويعني في مباراة اللي كبيرة استطاع انه يحقق القاب. ولكن هاد المشاكل اللي كيعاني منها خصو يحاول يتجاوزها بالحنكه ديال المسيرين ديالو وبالتضافر ديال الجهود باش الفريق يرجع للمكانه ديالو افريقيا، كيف ما الوداد استطاع انه يوصل لاعلى المستويات على المستوى الافريقي. ولينا كنتكلموا على الاهلي والترجي والوداد احسن ما كاين على المستوى الافريقي، وعلى المستوى كاس العالم الاندية كتلقى دائما واحد من الثلاثة هو اللي مشارك. فكنظن حتى فريق الرجاء ولا نهضة بركان حتى هو خصو يرجع للمستوى ديالو على المستوى الافريقي، لان ملي كتلقى الوداد على المستوى بحال الموسم الماضي، يعني السوبر مغربي بين بركان وبين الوداد. فنتمناو كذلك هاد القضية اللي دارت اول مرة في التاريخ تعاود. بفضل العمل. الا ما كاينش عمل، واخا يكون عندك مسير اللي هو قوي ولكن تقنيا انت ضعيف، راه ما عنده ما يدير لك. خاص التسيير يكون قوي، ولكن العمل على المستوى التقني حتى هو خصو يكون حاضر اللي يعطيك واحد الدفعه. حنا كمسيرين نهيئوا لك الظروف، ولكن انت كاطار تقني وانت كلاعب خاصك تجتهد وتخدم ودير نتائج اللي تحقق بها القاب. Oui، وهذا الشيء اللي يمكن خصنا نمشيو فيه ونخدموا عليه. الحمد لله المغرب غادي في واحد التطلعات كبيرة بقيادة صاحب الجلاله الله ينصرو، اللي دار خارطة الطريق وحط الاسس الاولى، وجاو الرجال وطبقوا التعليمات ديال صاحب الجلاله. ها المغرب الحمد لله غادي من احسن لاحسن، في انتظار ان شاء الله نمشيو. حنا الان ولاو الاهداف ديالنا كبيره، خصوصا حنا كنهضروا على ال sport. شوفوا الرياضة غادا ان شاء الله، ها هما قصار القامه، كاس العالم في الكره السداسيه في الالمان، ضربوا اسكتلندا ب7-2، ضربوا ايرلندا ب4، داو Coupe d'Afrique، داو. غاديين الحمد لله، حنا غاديين. ها هما داكشي ديال الفراكسه e-sport، ها هما Coupe du monde deux fois de suite، ها الدريات في Coupe du monde، ها الكبيرات في Coupe du monde، ها U17 في Coupe du monde، ها mini-foot. الحمد لله، الحمد البطولة لله. العربية كنقصروا بها، كنوجدوا ال Coupe du monde. ها الاندية المغربية غادو كتحصد حصاد ودراس، ها المنتخب، اسمع. كاين. demi-finale Coupe du monde. هاد الحلمة ما تصدقش لك، حتى لا بغيتي تحلمها ما تصدقش لك.